اشنا هي اخيب شمس العشية وقعت لك اللي ما بغاش تنسى لك؟ باقا واحله انا خويا. ويلي. 20 عام. 20 عام. 20 عام باقا واحله لي انا، ما عمرها غادي تنساها وما عمرني ما غادي ندوزها اصلا. ماك شنو وقع لك؟ 20 عام هادي كنت خدامه سيدي في واحد téléboutique، وعرفتي بنادم كيكون كيقرا وكتكون الحال على قد الحال، كتبغي تعاون راسك، يعني غير الا فكيتي والديك من بزاف شي مصروف ديالك راك انجاز عظيم هذا. Alors مشينا خدمنا في واحد téléboutique، كناخذ 130 درهم في السيمانة. 130 درهم؟ 130 درهم في السيمانة كنت كنتخلص، وكنت بخير راضية بها وقانعه بها والحمد لله. المهم دافعين كروسه وغاديين مزيانه. كيجيو clients، كتضحك معاهم كيضحكوا معاك، كتولفهم كيولفوك، صافي كدير الثقة بعضياتكم. Bien sûr عباد الله تيجيو تيصرفوا، donc راه اليوم غدا اليوم غدا كتفاهم معاهم، صافي كتولي مأمن ليهم. واحد السيد كان كيجي عندي ل téléboutique، كيجي كيصرف، كيعيط في التليفون، كيسالي التليفون ديالو كيبقى مجمع معايا واحد شويه، تيقول لي انا عندي مشاكل، عندي معمل ديالي فيه الماكينات وعندي الخدامة ما تيبغيوش يخدموا ليا، الخدامة تيسرقوني، عندي ماكينة خاسرة خاصني technicien. كل مرة كيجبد لي شي حاجة. تنقول له الله يدير لك شي تاويل الخير، الله يكمل بالخير، الله يسهل عليك اخويا، المهم غير شوية الصبر. المهم بقى بحال هكا كيجي عندي اليوم غدا اليوم غدا، كيجي جوج مرات في النهار. صافي هادشي هذا هو الموضوع اللي كنهضروا فيه، غير انه كيهضر لي على الخدمة ديالو. واحد الوقيته ولا كيقول لي عندك تليفون؟ اش من تليفون عندك؟ انا صراحة عندي تليفون، ولكن ما قلت ليه ما عنديش. قلت له اخويا انا غير خدامه. Téléboutique ديال باباك؟ قلت ليه لا غير خدامه انا ماشي ديالي ال téléboutique. كل مرة كيبقى يسولني، دابا هو تيقول لي على حياته باش نبقى نقول ليه انا على حياتي، ولكن انايا صح انا خدامه 130 درهم راك عارف. واحد النهار سيدي جا عندي نهار الجمعة قال لي راني عييت كنقلب على واحد ال technicien، خاصرة ليا واحد الماكينة، وهذيك الماكينة ديال الحوايج خصني ضروري عندي واحد ال commande كبير. قلت ليه المهم عاود عيط ربما tenter la chance ديالك. كيعيط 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 والو ما تيجاوبوش. قلت ليه انا غنسد، سديت مشى بحالو هو، سديت انايا المحل، مشيت تغديت بكسيكسو نهار الجمعة، ارتاحيت شوية. مع 3 جاية حليت المحل جلست يلا شي 5 دقائق هو يجي. جا هو واحد السيد جوج بيهم جاو، دير عرفتي يديه كلها عامرة ب la graisse كلها وطالع ليه الدم وعرفتي واحد الحالة، وهذاك الاخر تا هو la graisse وعرفتي وهازين واحد الميكات ثقيلة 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 ثقيلة. هو يقول لي خصني نعيط لواحد ال technicien اخر، هذا راه ما قدا ليا والو، هذا راه جاي يعاونني. قلت له عيط، وجبد لي 4000، 4000 جبدها ليا، قال لي هاكي ها 4000. انا شفت 4000 شفتها وقلت لي راه ما كاينش الصرف، وحيدها وقلبت انا قلت لي كاينه 100 درهم دراهم، قال لي اريها، وداك 4000 عطاها لذاك الدري اللي معاه، داكشي ديال السماوي. زرب عليك. زرب عليا، قال لي ها ها فهمتي، عطاها 100، عطاه 4000 الاخر مشى، عطيته 100 درهم مشى هو تيعيط ويقول لي شوفي عندك ال recharge؟ قلت لي عندي ال recharge. قال لي عطيني 100 درهم recharge، هي 200 درهم. قلت له مزيانه بحال هكا مزيانه. جبت انايا 100 درهم ديال ال recharge عطيتها ليه، ويقول لي بلاتي بلاتي نعيط ليه، نقول ليه صافي بلا ما تصرف. خرج، بقيت كنتسنى 3:30 ما جاش، 4 ما جاش، جا جاري ميكانيكي. خلى الميكا تما. خلى الميكا يعني مأمنة. خلى الميكا. جا جاري قال لي شنو في ديك الميكا؟ قلت لي امانه الله يرحم الوالدين ما تمسهاش. قال لي لا نقلبها، قلت لي لا ما تقلبهاش ما تمسهاش، وتقول انا تخاصمت مع جاري على قبل ديك الميكا باش تعرف انني نيتي مزيانه، يعني امانه امانه. جا 4:30 5 جاري طلع ليه ضروا راسو، قال لك عرفتي والو، المغاربة نحل خاصهم الميكا. يبرقوا. قال لي والو حلي الميكا، قلت لي لا حشومه ديال مولاك راه مسكين مشى يقلب عليه ولا عنده مشكل في المعمل ديالو، حرام حشومه ما نقلبوش ليه ديالو. قال لي والله تنقلبها. تخاصمت انا وياه، هو يجبد وانا نجبد، قال لي والله تنقلبها ويحلها. لقينا كرتونة. جبدنا الكرتونه لقينا كرتونه، جبدنا الكرتونه لقينا كياصه، حجره كبيره. حجرة. هذاك الكياس ديال اللي كانوا في الزناقي. هادوك، اويلي. تروطوارة. تروطواره، هذوك التروطوار. لقينا، اويلي، اش هذا الشيء؟ قال لي امانه، هذه هي الامانه. قلت له ويلي ويلي، واش من نيتك؟ قال لي عاد فهمتي بانه راه عاد باش فهمت انني راني تقولبت. ويقول لي شكون هو هذا؟ كيفاش؟ شنو طرا لك؟ وانا كناخذ 130 درهم و200 درهم ناقصه ليا من la caisse، ولا قلتها لل patron، ال patron غيجري عليا. وديك الساعة انا محتاجه الخدمه، ما يمكنش ليا نخرج من الخدمة مع الصيف، وخاصني نجمع فلوس الادوات، المدرسه، راك عارف، ما يمكنش، ما عندي كي ندير. عيطت لخالتي، تنوجه لها واحد التحية من هذا المنبر، مسكينه دارت معايا زوين، صيفطت لي واحد 200 درهم، حطيتها في la caisse وسكت، ما قلت حتى شي حاجه. صافي، جا مول المحل، تحاسبت انا وياه، لقى la caisse ديالو مزيانه هي هذيك. خرجت الغد لي تخلصت 130 درهم، عطيتها ليها، قلت لها السيمانة الجاية 70 درهم نكمل ليك. ملي عاودت ليها بحال هكا اشنو طرا ليا، قالت لي الله يسامح، ديك 70 درهم ماشي مشكل، الدنيا هانيه. وقالت لي واحدة هنايا ما 20 عام. 20 عام، 20 عام ما دازت بغاتش عليها. ما بغاتش تصرط ليا الصراحه. حول ما ولا نكذبش قوة عليك، إلا 20 عام دابا وديما دايرة attention، ديما ما كنديرش الثقة 100%. نقدر ندير فيك الثقة حتى 90%، ولكن 100% ما عمرني نديرها. وهذاك كان راجل كبير هذيك الساعه؟ لا، كان jeune. كان باقي jeune. اه، كان jeune، يعني قادر انه يخدم، قادر انه يعني كان كبر مني اكيد، ولكن يعني واش باقي في الحياة ولا ما باقيش ما في الحياة؟ عرفتش، ما عرفتش. يعني كان هو ديك الساعة قادر انه يخدم، قادر يدبر على راسو، قادر يعني طامع في بنت 130 درهم في السيمانه. تخيل كتحرث السيمانة كاملة باش تاخذ ديك 130 درهم، اشنو غدير لك 130 درهم؟ وتجي نتايا فابور هكاك. حول ولا باطله. قوة. خديتيها. انا ما سامحاش لك اخويا، لا الدنيا لا دين. انا نقولها لك، حيت هذيك الوقيته انا كنت محتاجه، كنت محتاجاها وكنت باغاها، ولكن نتايا كنضرب على تماره. انا ماشي راني طاحت عليا من السماء ولا لقيتها. سيمانه ديال الخدمه، يعني السيمانة كتفيق مع الصباح، مع 8 الصباح حتى 8 الليل. عرفتوا شنو هي 12 ساعه؟ 8 الصباح حتى 8 الليل و130 درهم، راه العذاب. ولكن الحمد لله. الحمد لله. شي نصيحة تنصحي بها الناس؟ نصيحه، ما ديروش ثقه، ديما تفكير ايجابي وتفكير سلبي. ديما ردوا البال من راسكم وردوا البال. تفكير ايجابي راه مزيان، سلبي خرجوا منه الايجابي والسلبي. ديما مهم 100% ما كايناش، واخا 99%، 100% ما عندكم الثقه، الثقة ما كايناش. والله يعاودك. امين، الحمد لله، ربي عوضني وربي سهل الامور، واللي مزيان راه مزيان، والحمد لله، ربي كبير، ربي كبير، ربي يخليك. وبهذه المناسبة سنة سعيدة للمغاربة كاملين، تدخل عليكم ان شاء الله بالصحة والسلامة وبالرزق وبالتيسير ان شاء الله، وما ديروش الثقه. الله يحفظك. كيف ما تتعرفوا، شمس العشيه واحد البرنامج توعوي ماشي للفرجه انما للعبره، باش نستافدوا من اغلاط الناس. حتى نتوما اللي عندكم شي شمس العشية ولا شي شمسه، راسلونا في بريد ديال الصفحة وغادي نجاوبكم ان شاء الله. والاراء ديالكم في les commentaires كيهمونا بزاف. السلام عليكم.